مبروك مبروك، من قلبي بقول ألفين مبروك ألفين مبروك. كنت حبيبي صبحت الغيري وبإيدينا مدام غصبوك. كل الناس حواليك بتغني وانا يا حبيبي ببكي عليك، والآه طلعت غصب عني لما الدبلة جت في ايديك. شيء جوايا بيصرخ ليه ما ناخدش اللي بنهواه؟ ليه احبابنا يروحوا لغيرنا وحكم علينا نقول مبروك؟ شايف حزنك تحت الطرحة وعينك رايحة شمال ويمين، بيع الدنيا وناسية الفرحة، عايزة تشوفي واقفلك فين. انا بدارة في وسط الزحمة يصرخ قلبي يقول الرحمة. ليه احبابنا يروحوا لغيرنا وحكم علينا نقول مبروك مبروك؟ من قلبي بقول ألفين مبروك ألفين مبروك. مش مقسوم للفرح معاك، مش مكتوب لهوانا يعيش. مش مقسوم للفرح معاك، مش مكتوب لهوانا يعيش. حلم جميل في الهوى عشناه ولما صحينا كأنه مفيش. يا عالوعد ويا عالاسماء، يا عالوعد ويا عالاسماء، لما الدمعة بتطفي البسمة. يا عالوعد ويا عالاسماء، لما الدمعة بتطفي البسمة. أعز أحبابنا يروحوا لغيرنا وحكم علينا نقول مبروك مبروك. من قلبي بقول ألفين مبروك ألفين مبروك. شايف حزنك تحت الطرحة وعينك رايحة شمال ويمين، بيع الدنيا وناسية الفرحة، عايزة تشوفي واقفلك فين. انا بدهر في وسط الزحمة يصرخ قلبي يقول الرحمة. ليه احبابنا يروحوا لغيرنا وحكم علينا نقول مبروك؟ مش مقسوم للفرح معاك، مش مكتوب لهوانا يعيش. حلم جميل في الهوى عشناه ولما صحينا كأنه مفيش. يا عالوعد ويا عالاسماء، لما الدمعة بتطفي البسمة. يا عالوعد ويا عالاسماء، لما الدمعة بتطفي البسمة. أعز أحبابنا يروحوا لغيرنا وحكم علينا نقول مبروك مبروك. من قلبي بقول ألفين مبروك ألفين مبروك. يا عالوعد ويا عالاسماء، لما الدمعة بتطفي البسمة. أعز أحبابنا يروحوا لغيرنا وحكم علينا نقول مبروك. اكتب بالعربي والإيطالي كمان عن قصة حب سلفى وحنان، كلمة وشعر كمان عن قصة حب سلفى وحنان. كتبوا على الصخور حب حب يملى الكون، سلفى وحنان وردتين في أجمل بستان، وردتين في أجمل بستان. يلا يا أحمد غني الآن عن قصة حب سلفى وحنان. الود والحب والأمان، سلفى وحنان، قصة عايشة من زمان، قصة عايشة من زمان. كتبوا عنها العرب وغناها الشاعر كمان،
قصة حب سلفى وحنان، كتبوا عنها العرب ويسمعوها الطليان. سلفى وحنان كتبوا عنها العرب ويسمعوها الطليان. سلفى وحنان قصة حب عايشة من زمان. سلفى وحنان قصة حب عايشة إلى الآن. حب مال الفؤاد وأحاسيس مالية الوجدان. سلفى وحنان اكتب بالعربي والإيطالي كمان عن قصة حب سلفى وحنان. كلمة وشارك كمان عن قصة حب سلفى وحنان. كتبوا على الصخور حب يملى الكون. سلفى وحنان وردتين في أجمل بستان. يلا يا أحمد غني الآن عن قصة حب عن سلفى وحنان. الود والحب والأمان. سلفى وحنان قصة عايشة من زمان. كتبوا عنها العرب وغناها الشاعر كمان. قصة حب سلفى وحنان كتبوا عنها العرب وهيسمعوها الطليان. كتبوا عنها العرب وهيسمعوها الطليان. سلفى وحنان سلفى وحنان قصة حب عايشة من زمان. سلفى وحنان قصة حب عايشة إلى الآن. حب مال الفؤاد وأحاسيس مالية الوجدان. سلفى وحنان سلفى وحنان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معانا قصة جميلة جدا لفتاة في يوم فرحها. احنا هنبدأ النهاردة ان شاء الله في يوم جديد تاني ومعانا القصص. فالقصة دي حصلت بالفعل اني فتاة في يوم فرحها وهي لابسة فستان الفرح ومستعدة انها تدخل. طبعا الدخلة دي بتبقى ليلة العمر وكلنا بنهتم بيها. فإذ طبعا العريس تأخر. العصر صلت جهزت، لأن العشاء عندنا في السعودية بيكون الفرح مثلا قبل المغرب، يعني في المغرب بيقعد العشاء وكده وبيتأخر يعني الدخلة وكده. فإذ بالعروسة دي العريس تأخر ما جاش المغرب. طيب هي بمكياجها بكامل زينتها بالفستان بتاعها، ف هتعمل ايه دلوقتي والمغرب أذن وكده ومن داخلها عايزة تصلي. طيب تعمل ايه؟ راحت بالفعل قلعت ده كله وقالت هصلي. اوكي. قالت لازم ايه اصلي. فبإذن هي بتصلت بسم الله ما شاء الله. امها بتقول لها ازاي انت هتقلعي والفرح والكلام ده وازاي هتصلي ازاي؟ قالت لها لازم ايه لازم اصلي يا بنتي، ده فرحك وكده ومش هينفع. امها طبعا بتخاطبها مش ده فرحك ومش هينفع انك انت ايه ومش هينفع انك انت تصلي وكده والعريس زمانه جاي وكده. هي اصرت وقالت لازم اصلي يا بنتي. ما ينفعش اذن المغرب وهي برضو مصرة انها ايه هتصلي. قلعت الفستان وتوضت وهي بتصلي في الركعة الأخيرة سبحان الله تطلع روحها وتموت وهي ساجدة. تموت العروسة وهي ساجدة. تدخل بيتها وهي ساجدة. سبحان الله، بدل ما تدخل بيت الدنيا دخلت بيت الآخرة. سبحان الله، ماتت وهي ساجدة. العروسة دي ماتت وهي ساجدة في الركعة في صلاة المغرب. فسبحان الله رب العالمين هي ايه
وهي بتصلي ماتت وهي ساجدة، وأصرت والله يا أمي، يعني هي بتخاطبها أمها، قال لها يا أمي يمكن أموت، والله يا أمي لا أنا لا أرضي ربنا ولا أصلي. وهي يعني مستحيل واحدة في الدنيا تعمل كده، أو آه، إنها تصلي يعني صلاة وكده وتقول أنا إيه لازم أصلي. سبحان الله رب العالمين، سبحان الله، ربنا كرمها ان شاء الله، ربنا كرمها بحسن ختمة ما فيش بعد كده. ماتت وهي ساجدة، فضلت لقاء ربها وماتت وهي ساجدة. وان شاء الله مع فيديو جديد وقصة جديدة هنبقى معنا مع الشعر برضه، جنب الشعر الفكرة التانية اللي هي القصص هستمر فيها. الحمد لله يعني غني بمعلومات عامة كتير ونصايح كتير، وكمان مع القصة هضيف حكمة. أنا الحكمة دي حفظتها من قبل ما أدخل الجيش، وأنا في الجيش لقيتها مكتوبة على حيط: من وضع نفسه موضع الشبهات فلا يلومن من أساء الظن به. الحكمة: من وضع نفسه موضع الشبهات فلا يلومن من أساء الظن به. فيبقى قصة وحكمة، يعني هيبقى يوم قصة وحكمة، والتانية إن شاء الله شعر، فيبقى معانا يومين كل يوم حاجة، بحيث ربنا يكرمنا كده ويزيدوا عدد المشتركين والمشاهدين، ويبقى في أفكار جديدة معانا إن شاء الله. ويا ريت تدعمونا وتشجعونا وتقفوا معانا بحيث نوصل ويوصلكم كل جديد معانا. نشترك ونفعل زر الجرس، وربنا معاكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام، أترككم في رعاية الله وأمنه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم قصة زواج نجم الدين أيوب أبو صلاح الدين الأيوبي، القائد العظيم صلاح الدين الأيوبي. هنبدأ مع القصة بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لم يتزوج نجم الدين الأيوبي أو نجم الدين أيوب أمير تكريت لفترة طويلة، فسأله أخوه أسد الدين شركواه قائلا: يا أخي لما لا تتزوج؟ فقال له نجم الدين: لا أجد من تصلح لي. فقال له أسد الدين: ألا أخطب لك؟ قال: من؟ قال: ابنة ملك شاه السلطان السلجوقي أو ابنة وزير الملك. فيقول له نجم الدين: إنهم لا يصلحون لي، إنهم لا يصلحون لي، إنهم لا يصلحون لي. فيرد عليه نجم الدين: إنهم لا يصلحون لي. فيتعجب منه فيقول له: ومن يصلح لك؟ فيرد عليه نجم الدين: إنما أريد زوجة صالحة تأخذ بيدي إلى الجنة، وأنجب منها ولد تحسن تربيته حتى يشب ويكون فارس ويعيد المسلمين بيت المقدس. هذا كان حلمه. أسد الدين لم يعجبه كلام أخيه، فقال له: ومن أين لك بهذه؟ فرد عليه نجم الدين: من أخلص لله النية رزقه الله. وفي يوم من الأيام كان نجم الدين يجلس إلى شيخ من الشيوخ في مسجد في تكريت يتحدث معه، فجاء فتاة تنادي على الشيخ من وراء الستار، فاستأذن الشيخ من نجم الدين ليتكلم الفتاة. فيسمع نجم الدين الشيخ ويقول لها: لماذا رددت الفتى الذي أرسلته إليك بيتكلم ليخطبك؟ فقالت له الفتاة: أيها الشيخ، ونعم الفتى هو من الجمال والمكان، ولكنه لا يصلح لي. فقال لها الشيخ: وماذا تريدين؟ فقالت: ماذا تريدين؟ فقالت له: سيدي الشيخ، أريد فتى يأخذ بيدي إلى الجنة، وأنجب منه ولد يصبح فارس يعيد للمسلمين بيت المقدس. الله أكبر، نفس الكلمات التي قالها نجم الدين
لأخيه نجم الدين، رفض بنت السلطان وبنت الوزير بما لها من مكانة وجمال، وكذلك الفتاة رفضت الفتى الذي له من المكانة والجمال والمال. كل هذا من أجل ماذا؟ كلهما يريد من يأخذ بيديه إلى الجنة وينجبان فارس يعيد للمسلمين بيت المقدس، يعيد للمسلمين بيت المقدس. فقام نجم الدين ونادى على الشيخ: أيها الشيخ، أريد أن أتزوج من هذه الفتاة. فقال له الشيخ: إنها من فقراء الحي. فقال نجم الدين: هذه من أريدها. تزوج نجم الدين أيوب من هذه الفتاة ست الملك خاتون. وبالفعل من أخلص النية رزقه الله على نيته، فأنجب النجم الدين ولد أصبح فارس أعاد للمسلمين بيت المقدس، ألا وهو القائد الرباني صلاح الدين الأيوبي قاهر الصليبيين. هذا هو تراثنا، وهذا هو الذي يجب أن يدرس لأبنائنا. تاريخنا العظيم إنه صلاح الدين الأيوبي قاهر الصليبيين، صلاح الدين الأيوبي. رحمك الله يا صلاح. أمتنا ليست فقيرة، إنها أمة ولادة. أمتنا ليست فقيرة، إنها أمة ولادة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كما عودتكم إني بسجل الصبح القصص إن شاء الله، لعدم مفيش وقت إن شاء الله لآخر النهار وكده، فبسجل الصبح كما عودناكم. تسمعوا كل يوم قصة بإذن الله، أو كل يومين إن شاء الله كالعادة. أرجو الدعم، وأشكركم على الكلمات جميلة المشجعة لي والفعالة اللي بتخلق جوايا يعني طموح اني هكمل وهرقى بيكم وهرقى بنفسي وهرقى بكلماتي، وهقدم لكم كل جديد وكل حاجة جوايا مش هبخل بيها عليكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمتم في رعاية الله وأمنه، وجزاكم الله خيرا جزاء على مكالمتكم وعلى وصفكم، وعلى لو حتى أقسم بالله أي نقد بقبلوه. لو نقدتني في حاجة وهي عيب فيا، وأنا من النوع أقبل النقد عشان أصلح في نفسي. ما فيش بني آدم كامل، كلنا خطاؤون خير خطاؤون التوابون. ما فيش حد ولد كامل، ما فيش حد يعني غني بمعلومات الدنيا كلها. لا، كل واحد فيه نقص، وكل واحد عارف باللي فيه. والحمد لله رب العالمين، وجزاكم الله خير الجزاء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معانا اليوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معانا قصة كمان النهاردة مضحكة جدا، وفيها عبرة جميلة جدا جدا. وهنبدأ معانا إن شاء الله، هنبدأ الوصف أو هنبدأ الكلام في القصة، ندخل في الموضوع. يلا معانا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحكاية بما فيها هتبدأ مع أسرة. الراجل صاحب الأسرة دي، وبيتكونوا من فردين، الأب والأم. فالأب بيشقى وبيتعب وبيجيب فلوس. يقول للمدام بتاعته: يا الفلوس دي نصرف جزء ونخلي الباقي رمضان. جاب غلة، جاب أي حاجة، نصرف جزء ونخلي الباقي رمضان. أي حاجة جايبها بسم الله ما شاء الله، يعني أي حاجة يجيبها من بره يقول لها إيه، ناكل كذا ونخلي الباقي إيه لرمضان. يعني تحويشة السنة كلها بيحوش من أول السنة لرمضان. فبالتالي الراجل قال لها: عندنا حمار ده هنروح نبيعه إن شاء الله، وهنروح إيه نبيع الحمار. تمام. الباشا راح يبيع الحمار ما شاء الله، ويخبط على الست شحات، بيقول لها: بعد إذنك. بتقول له: أنت مين؟ قال لها: أنا رمضان. أنت مين؟ أنا رمضان.
حملت له الجمل بما حمل. خد، ده جوزي كل شويه يقول ايه، خلي رمضان خلي رمضان، وانت رزقك خد يا رمضان. اديته كل الخزين بتاع ايه، شهر رمضان. اديته الخزين بتاع مين، شهر رمضان كله. فهو طبعا رجع كان باع الحمار، راح السوق باع الحمار باعلى سعر. قال لها اسكتي، ده انا عملت اللي ما يتعملش، بعت الحمار باعلى سعر في السوق، محدش عارف يضحك عليا، بعت الحمار باعلى سعر. تمام. فطبعا هو باع الحمار باعلى سعر. قالت له اسكت، انا عملت معاك اللي ما يتعملش، انا عملت احسن منك. النهارده جه رمضان وحملت له كل حاجه انت مخليها له، انا حملت له كل حاجه انت ايه خليها له، مخليها رمضان. قال لها والله العظيم اللي ما لقيت اعبط منك، اللي ما لقيت اعبط منك في الكون في الدنيا دي ما هرجع. وخد بعضه ايه وهد. فبالتالي بعد ما هد وظبط نفسه وهو طالع، واحده بتساله انت رايح فين؟ قال لها رايح جهنم. رايح فين؟ رايح جهنم. قالت له طيب يا اخوي ما تاخدش العبايه دي والحصان تديهم لجوزي في جهنم. قال لها يا ستي ناخدهم، وخدهم، وخد العبايه وخد الحصان وتوكل على الله. ماشي في الطريق بتاعته. فتريه الوليه دي صاحب جوزها طمعان في العبايه وطمعان في الحصان. عدى عليه، رسم عليها الدور على انه ياخد العبايه والحصان بتاع جوزها. فقال لها ان جوزك جماعه بيسابقوا في جهنم بالحصان وبالعبايه، وهو يعني لا معاه حصان ولا معاه عبايه، عايز الحصان وعايز العبايه عشان يروح بهم جهنم، عشان يسابق بيهم في جهنم. فهي يعني على نياتها راحت مديها، مستنيات تديه الحصان والعبايه يروح بهم جهنم يوديهم لجوزها. فبالتالي طبعا الحاج بتاعنا بتاع صاحب القصه من الاول توكل على الله وخد العبايه، وهو معدي لقي واحد بيزرع فول وكده، يعني واحد بيحصد فول. السلام عليكم يا شيخ العرب، حق الله اتفضل. طبعا خد الحصان نزله الوادي يعني، والعبايه يعني يعني خفاه في مكان، وقال له بقى ريح شويه، ولو حد جه سالك علي اقول له ده نزل الوادي. تمام. بالتالي الراجل ده نزل الوادي، الراجل ده سأل عليه وعدى ما خدوش، وهو خد العبايه والحصان ورجع على مراته وقال لها الدنيا مليانه بلاوي يا بنت الناس. قال لها الدنيا مليانه بلاوي. فيعني مش بلوت هو بس، الدنيا مليانه بلاوي. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ارجو منكم الدعم والوقوف معانا، وان شاء الله خير وربنا ييسر امركم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.